عليكم البنات في قناة أم أماني. اليوم حبيت نوري لكم واش عندي من الذهب أو واش جبت معاي نهار عرسي من الذهب، وعلى واش ركزت بالذات واش درت. انا بطبيعة الحال ما نحبش الذهب chargé بزاف، جبت غير واش نقدر نلبس، واش نلبس في العراس في المناسبات، واش نحب نلبس اصلا، ما نحبش نشارجي بزاف. عندي هادو زوز المسايس، عندي خاتم الخطوبة، وعندي ميدايه ما نقدرش نستغنى عليها، نحبها بزاف. عندي سلسلة اخرى راهي عند الذهب، تفكت لي ديت نحطها. هذيك واش عندي من السلسلة، هذه درتها الاماني. عندي مناقش عاديين جدا، وعندي خاتم سمبولي، وهذا الثاني، هذا عفوا تاع العقد، وهذا مكان. يعني حب قول هادو لزوز، وهذا السمبولي، وهذا خاتم الخطبة. هذا واش راني نحط في يدي. مناقش عاديين وميدايا وزوز مسايس. هذا الذهب اللي عندي نتاع بنتي الصغيرة، درت لها هادو المناقش مع السلسلة، ان شاء الله يكونوا بانوا لكم مليح تقال. انا ركزت البنات على المهم، يعني كما يقولوا الذهب دراهم خبيين. انا هذا واش راني نلبس c'est tout، يعني ما نحبش نشارجي بزاف في المناسبات، والحمد لله حتى عراسنا احنا ما يكونوش فيهم نسى شارجي بزاف، يعني نلبسوا على قدنا. اصلا الوقت اللي احنا فيه ما تاعش. هذه المحزمه زي ما نقولوا، دس، هذه اللي ندسها انا اللي قادر عليها البنات يديرها، واللي ما قادرش ما يديرهاش وما يتعبش وما يقلقش روحه. انا هذه اللي ندسها زي ما يقولوا، اما هادو اللي نلبسهم. وشكرا.